بونجور ميزامي، نتمنى تكونوا في افضل الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشرح الدرس السابع للسنه الاولى اعدادي فرنسيه اللي هو لو موديل بارتيكولير دو لا ماتيير، يعني بالعربيه النموذج الدقائقي للماده. واخا انا نولي نشرح لكم دقه دقه. آه غادي نبداو اولا موديل بارتيكولير دو لا ماتيير، يعني النموذج الدقائقي للماده. دابا هنا غادي نبداو بواحد ديفينيسيون. غادي نعرفوا شنو هي لا ماتيير. واخا لا ماتيير اي كونستيتيي، يعني الماده، لا ماتيير هي الماده، لا ماتيير هي الماده، اي كونستيتيي كتكون دو بارتيكول انفينيمون بتيت. يعني مثلا غادي تقول لي الماده شنو هي، مثلا الخشب ماده، الحديد ماده، اي حاجه، البلاستيك ماده، صافي هادو كلهم مواد، الزنك ماده، النحاس ماده، اي يعني اي حاجه في الحياه عباره عن ماده. وهاد الماده مناش كتكون من واحد الدقائق ولا جسيمات انفينيمون بتيت، يعني صغيره بزاف. مثلا الا شديتي واحد آه، سكره صغيره، غادي تقدر تبقى تقطع فيها حتى توصل لواحد الحبه صغيره، شتي هذيك الحبه مازال تبقى تقطع فيها يعني تقسم فيها. يعني انت ما تقدرش تقسمها فعلا، يعني خاصك مجهار وشحال من حاجه اخرى. انت غادي توصل اخر جزء اللي ما يقدرش يتقسم، هذاك غادي تسمى ليا بارتيكيل. يعني البارتيكيل هو واحد الجسيم ولا دقيقة صافي صغيرة بزاف، اي انفيزيبل، ما كتشافش ليا بالعين المجردة. على فكرة هذه هي معلومة نعطيها لكم. المهم هاد البارتيكيل، يعني الماتيير كتكون ليا من دي بارتيكول انفينيمون بتيت. هاد لي بارتيكول انفينيمون بتيت راه غادي تقراوهم في الثامنه ومن بعد، هما الذرات صافي. المهم هنا غير كمعلومه وصافي. دابا اللي قلنا لا ماتيير اي كونستيتيي دو بارتيكول كتكون ليا من واحد الدقائق انفينيمون بتيت، صغار بزاف، اي انفيزيبل، ما كيتشافوش ليا صافي. ils sont indéformables، يعني هاد الدقائق الصغار اللي كتكون منهم المادة indéformable، يعني غير قابلين للتشويه، ما يقدروش يتشوهوا. ايدونتيك يعني متشابهين دون لو كا دي كور بور. مثلا غادي نقول لك الحديد، لا كان ليا شي حديد خالص يعني كيتكونوا من الحديد، يعني هذوك الدقائق ديالو كيتكونوا من الحديد. يعني الدقائق كيم دايرين سون ايدونتيك، كيتشابهوا، يعني هذاك راه كوربير. يعني فاش كيكون عندي شي كوربير، راه هذوك الدقائق اللي كيتكون منهم كيكونوا متشابهين. بحال النحاس كيتكون لي مثلا غير من الدقائق ديال النحاس، يعني راه هو كوربير، حيت هذوك الدقائق متشابهين، لي بارتيكول زعما متشابهين. دابا غادي نمشيو لغوبريزونطاسيون دي زيتا فيزيك دو لا ماتيير. هنا غوبريزونطاسيون دي زيتا فيزيك دو لا ماتيير. هنا غادي نمشيو لاول حاجه اللي هي موديل بارتيكولير دو لا ماتيير سوليد. يعني هنا غادي نمشيو نشوفوا النموذج الدقائقي بالنسبه للماده الصلبه. المهم هنا كما كتشوفوا هنايا، هذه ها هي، شوفوا الماده الصلبه هذوك الدقائق ديالها كيم دايرين. هنا كتشوفوهم بانهم اول حاجه منتظمين، متقاربين كاع، هما ماشي متقاربين، بحال متلاصقين كاع صافي، بحال متلاصقين وما كيتحركوش. يعني علاش كتشوف شي صلب صلبت انا، يعني مثلا كتشوف شي خشب راه الصلب ما كيتحركش، حيت هذوك الدقائق فيه كيم دايرين مرتبطين وما كيتحركوش بحال هاد الشكل صافي. يعني ها هما كنشوفوهم مترابطين، متراصين زعما، ما كيتحركوش. هادشي اللي غادي نقولو هنايا. conclusion. Dans un solide يعني بالنسبة للصلب ولا في الصلب، les particules sont en contact، يعني متلامسين. elles sont liées مرتبطين et pratiquement immobiles، يعني راه ما كيتحركوش. donc les particules dans un solide sont compactes et ordonnées، كنقولوا عليهم compact ordonné. compact هي متراصين، ordonné مرتبين صافي. دابا اش قلنا بان بالنسبه لواحد الجسم صلب اللي هو solide، لي بارتيكول يعني الدقائق ديالو سون اون كونتاكت، متماسين ومرتبطين، اي براتيكمون ايموبيل، يعني ما كيتحركوش. دونك لي بارتيكول دون ان سوليد سون كومباكت اوردوني، يعني كومباكت متراصين اوردوني مرتبين. دابا غادي نمشيو نشوفو بالنسبه للليكيد صافي. بالنسبه للليكيد، مثلا غادي تشوفوا معايا هذه النيت. شوفوا هاد الليكيد، لي بارتيكول فيه كي كيبانوا لكم، هاد لي بارتيكول كي كيبانوا لكم ها، هما شويه بحال متباعدين واحد شويه، يعني ان بو الواني صافي، متباعدين شويه، ما متقاربينش بزاف، ولكن بحال متقاربين ولكن ما ملاصقينش صافي، بحال هاد الشكل صافي، واخا وما مرتبينش صافي. المهم هناش غادي نوليو نقولوا عليهم، غادي نقولوا المهم نطول هذه،
اه المهم لي بارتيكول دو ليتا ليكيد يعني الدقائق في الحالة السائلة سون اون كونتاكت، ها هما تقريبا نقول اون كونتاكت راح متقاربين شوية مي موان اوردوني، هما راهم متقاربين، ها هما متقاربين ولا كان ما مرتبطينش كيف السوليد. زيد موان اوردوني يعني ما مرتبينش كما كتشوفوا. il se déplace facilement يعني هنا كنشوفوا بان كيقدروا يتحركوا ليا، علاش؟ حيت ما مرتبطينش بحال السوليد فيه لي بارتيكول مرتبطين يعني ما كيقدروش كاع يتحركوا. ce qui explique que les liquides n'ont pas de forme propre. هذا اللي كيفسر ليا بان لي ليكيد اللي السوائل ما عندهمش واحد الجسم خاص بهم، يعني السائل اللي كبيتيه في قرعه ياخذ شكل القرعه، كبيتيه في كاس ياخذ شكل الكاس، اي حاجه كبيتي فيها ياخذ شكلها. اي بوف كولي يعني كيدفقوا، يعني الماء لا دفقتيه غادي يدفق لك، اي حاجه الزيت لا دفقتيه يدفق لك صافي. دابا المهم هنا عرفنا بان لي بارتيكول في ليطا ليكيد سون اون كونتاكت، ها هما تقريبا اون كونتاكت راه متقاربين شويه يعني اون كونتاكت واحد شويه مي موان اوردوني، ولا كان ما مرتبينش ليا صافي. il se déplace facilement كي يتحركوا ليا بسهوله. دابا غادي نمشيو بالنسبه لي غاز. بالنسبه لي غاز غادي تشوفوا هادي، ها هما شوفوا معايا هادي، هنا لي بارتيكول كيبانوا لكم متباعدين صافي وما مرتبينش خلاص. هنا شنو نوليو نقولوا دون ليطا غازو يعني في الحاله الغازيه لي بارتيكول سون ايلواني، يعني هاد الدقائق كيما دايرين متباعدين صافي، متباعدين اي تري زاجيتي يعني كيتحركوا عندهم حركيه بزاف صافي. ليطا غازو اي ديسبيرسي كتعني مبعثرة يعني مبعثرين، اي تري ديزوردوني يعني ما مرتبينش بزاف، ما مرتبينش كاع. ce qui explique la détente et la compressibilité des gaz. la détente يعني التمدد، لا كومبريسيبيليتي هي الانضغاط ديال الغاز. يعني مثلا بحال هذاك الدرس اللي درنا اللي خدينا واحد السوغينك بحال هذا الشكل، هنا هاد البيستون دفعناها، غادي نلاحظوا بان هاد اللي دفعناها اللي دفعناها لهاد الجهه بلاتي قلت لكم. مثلا اللي خدينا واحد السوغينك بحال هذا الشكل، هنا واحد البيستون، انا اف 1 كندفع غادي تدفع ليا وغادي تولي ليا هذه هنا، يعني غادي نلاحظ بان الغاز اش وقع ليه انضغط، ولا جريتها لهاد الجهه غادي تولي ليا هنا، يعني غادي يتمدد ليا. هذه علاش كنقولوا لي غاز سون كومبريسيبل اي اكسبانسيبل صافي. صافي هنا نزيد المعلومه نركزها وصافي. دون ليطا غازو قلنا لي بارتيكول سون ايلواني يعني متباعدين، اي تري زاجيتي يعني كيتحركوا ليا بزاف صافي. ليطا غازو اي ديسبيرسي يعني مبعثرين، اي ديزوردوني يعني تري ديزوردوني كاع ما مرتبينش ليا. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، ما تنساوناش من خالص الدعاء ديالكم، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. شكرا على المشاهدة، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.